المهم الخوت، لبسوا السبرديله الاولى، نعاودوها مزيان. voilà، هنا غادي نولي نشرح لكم كيفاش هاد الفارتليك خصو يمشي. فارتليك رحنا اخر نهار شهر رمضان، الواحد خصو يمشي على حسب les sensations ديالو، على حسب ال forme ديالو، لان ما خصكش تعطي اكثر من الطاقة ديالك. لان لاش ني كنتريني في رمضان؟ عرف بان راني كنتريني بالراحة ديالي، ما كناخدش واحد المجهود كبير، كنحاول نكاردي غير la forme كما شرحت لكم في les vidéos اللي دازو. المهم هنايا نزيد نعاود لكم شنو هي la séance. La séance هي 2 min 1 minute، 2 minutes، récup 1 minute fois 10. كما قلت لكم غادي نمشيوهم وحده وحده باذن الله. المهم انا معكم، من بعد نوري لكم بعض اللقطات ديال fartlek.